أنت الكاهن في كل زمان، أتيت إلينا على الأرض، أتيت إلى بطن العذراء أيها غير المحوى. إذا أنت الإله لم تضمر اختطافا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وأخذت شكل العبد وباركت طبيعتي فيك وأكملت ناموسك عني. أريتني القيام من سقطتي، أعطيت إطلاقا لمن قبض عليهم في الجحيم، أزلت لعنة الناموس، أبطلت الخطيئة بالجسد، أريتني قوة سلطاني، وهبت النظر للعمية، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكامل، أظهرت لي تدبير تعاطفك، احتملت ظلم الأشرار، بذلت ظهرك للسيار، وخديك أهملتهما للوطن لأجلي يا سيدي. بص